السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم بوصفة ديال بوشيار او المخنفر او المخامر، كل واحد في هاد المناطق في المغرب كل واحد كيفاش كيسميه. المهم اليوم جيتكم كيجي رائع. شوفوا هانتوما نوريكم وحده كتجي رائعه، كيجي بحال الشفنج، بحال نص شفنج ونص بطبوط. كيجي رائع بعجينه رائعه، ونتمنى انكم تجربوه. شفتوا كي كيجي، وكديروا ليه عسيله من الفوق، ديروه بالعسل، ديروه بزبيده، كل واحد والاختيار ديالو. هانتوما كيجي رائع، كيجي زوين ما شاء الله. ودابا ندوزو مع المقادير ان شاء الله. عندنا زلافه ديال طحين الفورس، زلافه ديال الفينو او الحرش، الماء الدافئ طبعا العجن، عندنا 2 معالق كبار ديال الزيت الروميه. هاد الزيت الروميه زوينه الا كديروها في اي نوع ديال العجين كترطبها لينا، كترطب لنا العجين. عندنا هنايا معلقه كبيره ديال الخميره، عندنا معلقه صغيره ديال الملحه بيضه، معلقه صغيره ديال السكر سنيده. ودابا غادي نمشيو للعجن ان شاء الله. وطبعا دابا في هذه ديال العجانه جبتها، كنديروا زلافه كما قلنا ديال الفورس، كنديروا زلافه ديال الحرش، كنديروا المعلقه ديال الخميره الكبيره، معلقه كبيره الخميره، معلقه صغيره الملحه، ومعلقه صغيره ديال السنيده. كنهرسوا هاد البيضه، نديروا فيها بيضه، نديروا فيها بيضه، كنديروا فيها دوك 2 معالق ديال الزيت كبار، معالق كبار ديال الزيت. غنديوها دابا، غنديها للعجانه، غادي تطحن وتعجنها مزيان. وطبعا فاش تخلطها مزيان غادي نزيد فيها الماء الدافئ وغادي نعجنها. ومن الاحسن العجينه تكون بحال ديال الشفنج، تكون مرخوفه بزاف، وغادي نوريها لكم، غنعجنها ونوريها لكم ان شاء الله. غنرجع لكم. ودابا بعد ما سالينا العجينه كنجيبوا بحال هادي، الا عندكم بلاستيكه اي حاجه بغيتو تحطوا فيها العجينه باش تخمر، وكنديروا فيها الزيت، لان كتكون العجينه دابا تشوفوها كتكون مرخوفه. نديروا فيها الزيت هكا، غادي تلصق لكم. الا درتوها في شي حاجه وما درتوش فيها الزيت غادي تلصق لكم. كنديروا فيها الزيت حتى الفوق، لان العجينه راه كتطلع مع كتكون مرخوفه، كتلقى التيساع كتطلع هكذايا. كديروها كلها بحال هكا، وغادي نجيب العجينه ديالي. المهم ها هي كما كتشوفوا، شوفوا كي دايره هكا. كنحاول انني نحطها، ها نتوما شوفوا كتكون رهيفه، عرفتي بحال هانتوما كتكون بحال ديال الشفنج. كنحاولوا نديروا ليها بحال هكا، وكنديروا ليها زويته من الفوق بحال هكذايا، كنغطيوها بالبلاستيك. كنغطيوها مزيان هكا من الجناب، نغطيوها. هذا انا عندي شويه كبير، نزيد عاوتاني بلاستيك
المهم وكنجيبو عاوتاني بلاستيك اخر، المهم على حسب سميتو اللي عندك. كنديروا ليه هكا، كنلصقوه مزيان، من الاحسن يكون ملصق مزيان باش ما يخرجش منه النفس. صافي وكتخليوه ساعه ديال المكانه كيخمر، كتخليوه ساعه ديال المكانه كيخمر وغادي نرجع لكم ان شاء الله. دابا هانتوما كتشوفوا العجينه ديالنا شتي كي كتولي، وعلاش قلت لكم ديروا فيها الزيت من الفوق. هانتوما فاش كتحيدوا منها البلاستيك ما كيلصقش، هادشي علاش قلت لكم دهنوا السطح ديال العجينه بالزيت باش ما كتحيدوا سميتو بسهوله. هانتوما هذا بالطبع هاد العجينه راه دوبلتها، داكشي اللي وريتكم قبيله هذا راه الدوبل ديالو. شتي تبارك الله كيفاش كطلع، وكتجي بحال هانتوما كتجي بحال الشفنج. شتو كي دايره، كتجي بحال الشفنج. صافي كنديروا لها بحال هكا وغادي نحطها فوق السطح ديال العمل وهكا. دابا كندهنوا هكا السطح ديال العمل بحال هكا، شو كيدير، شي كيجي بحال الشفنج، بحال العجينه ديال الشفنج، كيجي رائع وزوين. هانتوما حتى حاجه ما تضيع. اوكي شي تبارك الله وتا تبارك الله كيزكى، تبارك الله كيزكى. غادي نديرو هكا، فين غادي نحطو ندهنو، وكندهنو تيديداتنا كندهنوهم بالزيت وكنبقاو نهزو هكا. غير هي الكره كنديروها كبير على ديال المسمن. هانتوما كنديروها بحال تقريبا بحال فاش كنبغيو نديرو البطبوط، بحال داك الشكل. هانتوما نعاود عاوتاني كدهنوا ديما اليدين لان كتكون وما كتلصقش، واخا رهيفه ما كتلصقش. هانتوما كديروا لها بحال هكا، هانتوما كتضغطوا عليها وكتحطوها، كتجي تبارك الله كتجي بحال سميتو، كتجي بحال. عاوتاني نجرب لكم الثالثه. هانتوما شفتوا تكون زوينه العجينه، نديروا لها بحال هكا. هانتوما فهاد القياس بحال البطبوطه وغنكمل وغنرجع لكم ان شاء الله. طبعا دابا هانتوما كما كتشوفوا كما قلت لكم راه درت الدوبل ديال المقادير اللي عطيتكم، دوبل المقادير، حيت انا دائما فاش كنبغي نصاوب هذا الشيء ديال المعجنات كنحاول انني واقفه وكنصاوب كنحاول انني نصاوب بزاف ونديرهم في الفريكو كيبقاو ليا. دابا درت الدوبل ديال هاد المقادير. فاش كملتهم غادي نمشي من الجهه الاخرى باش يبان لكم. كنديروا ليهم الزيت بحال هكا باش ما كيخسروش ليا. وطبعا وانتم كتصاوبوا ما كتسناوهاش حتى ترتاح، وانتم كتصاوبوا وهي كترتاح غير بوحديتها، لان العجينه مطلوقه زوينه كترتاح دغيا، ترتاح مع راسها بلا ما كتبقاو تسناو حتى كتخمر ليكم حتى ترتاح عاوتاني. هانتوما كدهنوا كلشي من الفوق كما شفتوا. ودابا هذه بقات ليا، دابا غادي نوريكم نديرو وحيده نصوبوها. غادي يبان لكم هنا في الكاميرا، نحاول انني نخوي هنا باش يبان. كنديرو بحال هكا وكنحاول ناخذ اول وحده عندي، ها هي كنديرو لها هكا. عرفتي راه نتوما كتصاوبوها، هانتوما تبارك الله عرفتي الفقاعات تبارك الله خامره، عرفتي بحال ديال الشفنج كتجي. كنحاولوا اننا نديروها وما تضربوهاش بزاف، خليوها شويه تكون شويه غليظه، حيت الا ضربتوها بزاف غير بهذا الحجم شفتوا، الا ضربتوها بزاف غنحاول نقرب لكم باش يبان لكم. هانتوما شفتوا غير بحال هكا
صافي. وغادي نحول الكاميرا باش نبين لكم كيفاش غادي نطيبها ان شاء الله. ها هما كما قلت لكم كنديروا سميتها المقله ديالنا كتسخن. انا جهدت عليها حتى كتسخن لكم مزيان. عاد ديك الساعه كتنقصوها المتوسط باش ما يتحرقش لكم. وكنشدوا هكا الزيت ديالنا وكنديروه بحال هكا. وكنجيبوا هذا بوشيار ديالنا، بوشيار. وكما قلت لكم ما كتورقوهاش بزاف، تخليوها شويه غليظه. نشوفوا هادي باقا ما سخناش لينا مزيان، جهد شويه. كنبقاو نتسناو عليها حتى كيبانوا لينا واحد الفقاعات من الفوق، عاد باش كنقلبوا. انا غنوريكم كيفاش. بغيت نبقى معكم باش تشوفوا كيفاش كيتكونوا دوك الفقاعات. خاصها تسخن مزيان، سخونه سميتها مزيان. عاد ديك الساعه نقصوها في تكون شويه ناقصه، تكون متوسطه. بغيت نوريكم دوك الفقاعات اللي كيوليو على السطح. وانتم كما كتشوفوا راه كلها كتجي بحال كتجي زوينه. ما عرفتش واش باين لكم يا باينه. هانتوما شفتوا شفنج عرفتي كتجي بحال الشفنج. خصكم ديروها مرخوفه. كنعاودها وكنقولها لكم كنأكد. دابا نتسنى حتى يبانوا ليا دوك الفقاعات من الفوق. عاد ديك الساعات كتقلبوها. هانتوما شفتوا هذه هي باش انا بعدا كتعجبني ولا تيعجبني ملي وليت كنجربوا داكشي. كيعجبني بالنسبه بحال هكا اللي بغى ينقص شويه الزيوت وداكشي كتعجبني اكثر هي على المسمن. فاش جربته ولا كيعجبني هو على المسمن لان شويه كتنقص شويه من الدهنيات. هانتوما كما كتشوفوا شوفوا الفقاعات كيفاش كيتكونوا هنا الفوق. فاش كيتكونوا لك الفقاعات تتعرفي بان راه العجينه ديالك زعما صدقات لك، جات زوينه. فاش كيوليو هكا الفقاعات كتحاولوا انكم ديروا الزيت من الفوق وكتقلبوا بحال هكا. وكتزيدوا شويه الزويته من الفوق وكتخليوها. انا بغيت نجرب معكم وحيده، واخا غادي نكثر عليكم، ولكن بغيتكم بالضبط تشوفوها كيفاش كطيب. غنجرب معكم وحده باش ما نطولش عليكم. تسناوها وكتبقاو ديروا لها هاد الطريقه. اللي ما كيعرفوش كيشوفوا البنات بزاف في الفيديوهات وداكشي كيبقاو يديروا هاد الطريقه باش كتبقاي تدوريها باش الزيت كله كيجيها كلها في الجوانب كلها ديالها. كيجي زوين صدقوني والله العظيم. جربوه وكتبوا لي في كومونتير. كيجي زوين ما شاء الله. هكا كندوروا فيه. طبعا ديما كندير سميتو نقصت العافيه، درتها متوسطه باش ما يتحرقش ليا وكيجي زوين. حيت الا جهدتو العافيه راه نطفي الاخرى حيت دايره مقله اخرى باش دغيا نسربي. كندير انا جوج مقلات باش دغيا كنسربي، كنبقاش واقفه. نشوفوها كي ولات. هانتوما شوفوا كي تولي بحال هذا الشكل. خاص ضروري تولي لكم بحال هذا الشكل زوينه. هانتوما شوفوا انا نوريكم من الفوق. هانتوما بحال هذا الشكل كتكون. فاش كيصدق لكم كتعرفوا، فاش كيجي بحال هكا كتعرف لكم راه صدق، تعرفوا بانه راه صدق. ندور بحال هكا واخا كيبانوا لكم هذا الشيء راه طايب. حيت بعض الاخوات بحال هكا الا جالك بحال هكا كتقول لي راه ما طابتش العجينه. نو، راه طايبه. اون فوا كيكون لكم بحال هكا هو كيجي بهذا الشكل، كيجي المنظر ديالو رائع وزوين. فاش غنسالي كلشي ونوريكم الاخر كيفاش غادي يجي، كيجي واعر وزوين.
رائع رائع والله. نشوفوا عاوتاني باقي شويه وسخون، نخليه شويه وباش مرتاح. دابا هذوك اللي ارتاحوا ليا كيجيو ما احسن من هاك. دابا باش ما وانتي كطيبيه هو كيرتاح وكيتفشفش، كيجي مفشفش وزوين بحال سميتو بحال الشكل ديال هانتوما. هنايا صافي راه كيجي بهذا الشكل، ما طيبوهش ما اكثر من هاك. ونزيد غير شويه في قدام يطيب ليا صافي. هذه هي النتيجه ديالو بحال هكا كيكون. ما تخليوش يتحرق صافي ونحيد صافي. غادي نكمل ونرجع لكم ان شاء الله. دابا هذه هي النتيجه النهائيه معنا في هذا المخمار اولا بوشيار او المخنفر. كل منطقه في المغرب شنو كتسميه، كيجي هكا هائل ورائع بهذا المنظر. وهنا غادي نوريكم وحده. هانتوما كتشوفوا كتجي باش تشوفوا الداخل ديالو شو كتجي زوين. وهو بحال قلتي النص ديالو هانتوما النص شفنج والنص بحال البطبوط، كيجي واعر وزوين. وهكا كتاخذوا هذه كتاخذوا عسيله العسل وكديروا ليها كدا كيجي زوين. شتو بهذا المنظر كيجي رائع وهائل. نتمنى انكم تجربوه ان شاء الله. ديروا لنا اللايك على القناه ديالي. اي استفسار اي حاجه ما فهمتوهاش تكتبوها ليا. وابوني، ديروا ابوني او سبسكرايب وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل الفيديوهات ديالي. وبالصحه والراحه.